هذه طريقتي في الكريب. ها هو كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، كيجي رقيق، اللذة والمذاق. ما نقول لكم ديروا ال like الله يرحم لكم الوالدين، وديروا لي اشتراك في الفيديو. كما كتشوفوا ها هو نص لتر ديال الحليب كنديروا فيه وربعه الكيسان ديال الدقيق من نوع جيد، واحد sachet vanille، مليحة، معلقه ديال السكر، سنيده. صافي، وانت تخلطي تطربيه مزيان مزيان مزيان، تخليه واحد 10 دقائق يعني تيرتاح، وعاد هزي وطيبي بحال هاد الطريقة اللي درت انا. وبالنسبة للمقله غتعاودي دهني بالزيت المقله باش ما يلتصق فيها. ها هو كنكب في المقله وندور النص ديال المغرفه باش يجيني رقيق بحال هاد الطريقة اللي كتشوفوها. هو رقيق، ها هو، حيت الكريب ملي كيجي رقيق يعني كيجي زوين. الا درتيه غليظ لا، الا درتيه رقيق كيجي المنظر ديالو زوين، وحتى بالنسبة للماكله ديالو زوينة. وديك الساعة عمري، بغيتي تعمري بالبنان والشوكولاته عمري، بغيتي ديري لي غير العسل والزبده دهني، والبراد ديالها تاهي مشحره، وهانتي حاطه الطبسيل ديالها الكريب للعائلة مع ولادك، وبالصحه والراحة الحبابات.